مساء الخير. النهارده هناخد الجزء الثاني من جرامر يونت 1. كان الجزء الأول بيتكلم عن المضارع البسيط والمضارع المستمر، وكان فاضل لينا الماضي البسيط، فهنشرحه المرة دي مع بعض في الفيديو ده. الفيديو متاخد من فيديو لسنة تالتة، فما نستغربش لو كان العنوان مكتوب فيه أزمنة تانية. المهم إن احنا هنركز على الماضي البسيط بس، وهو ده اللي مشروح في الفيديو ده. نبتدي مع بعض بالباست سيمبل، واول ما هنبدا اي زمن ان شاء الله من دلوقتي للاخر نبتدي كلامنا كله بمثال، عشان انا مش بحب نحفظ قواعد، انا بحب نفهمها. طيب هقول جمله في الماضي البسيط واقول he watched TV last night مثلا at 9. اوكي. كده اوضح. تمام. بقول هو شاف التلفزيون امبارح الساعة 9. طيب من كل زمن عندنا أربع أو خمس حاجات بنعرفهم أو بنطلعهم علشان نبقى خلصنا زمن. أولا التركيب، ومن المثال بتاعنا التركيب بتاعي بيقول لي إن الماضي البسيط عبارة عن التصريف الثاني للفعل بس. التصريف الثاني للفعل سواء فعل منتظم زي كده يبقى التصريف الثاني بتاعه بالاي دي او اضافه دي لو هو اخره اي وهكذا، او فعل غير منتظم زي جو مثلا يبقى went مثلا. اي حاجه زي كده. ده ماضي بتاع جو، وده مش ماضي من نفس النوع فمش بنضيف له ايدي. ده بالنسبه لترتيب الماضي البسيط. الحاجه الثانيه بعد كده والاهم هي الاستخدامات بتاعه الماضي البسيط. الاستخدام الاول عندي في الماضي البسيط بيقول لي حدث بدأ وانتهى فين في وقت محدد في الماضي، ونركز قوي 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 على كلمة وقت محدد، لأن هي اللي فيها يعتبر الحل بتاعنا أو الفرق بتاعنا من الماضي البسيط عن حاجات تاني غيره هناخدها قدام شوية. وقت محدد يعني إيه؟ يعني زي كده مثلا last night أو مثلا at 9 مثلا. دي واحدة ممكن تمشي والتسعة برضه تبقى تأكيد أكتر. أوكي. يبقى ده حدث خلص امبارح، بدأ امبارح وخلص امبارح في وقت محدد واحنا عارفينه. مش هعوز اكتب مثال تاني لان المثال الاولاني ده بيعبر عن الاستعمال الاساسي ده. طيب الاستخدام التاني بيقول لي بيستعمل لسرد قصة او لسرد احداث قصة، طبعا بيكون في الماضي لان قصة حصلت وخلصت فبعبر عنها بالماضي. لما اسرد احداث قصة معناه ايه؟ ممكن نقول مثال علشان نفهم فكرة القصة اللي في الماضي دي. اقول مثلا there was a cat. معلش هي قصة تدي على ابتدائي شوية بس معلش. there was a cat كان في قطة which climbed a tree أو the tree. يعني إيه؟ يعني تسلقت شجرة. أوكي. هنا كان في قطة ماضي بسيط was، was دي اللي هي الماضي من verb to be. أوكي، مش was وإضافة حاجة تاني، هو ده الفعل الأساسي بتاعي كان. واتسلقت شجرة. طيب الاتنين ماضي بسيط ليه؟ لأن أنا بحكي قصة. زي ما بقول برضو بالظبط حصلت حاجة ثم حاجة ثم حاجة، ممكن نقسمهم لاستخدامين نقول قصة وتتابع أحداث، بس لو فكرنا فيها هنلاقي الاتنين استخدام واحد أصلا، إن هما الاتنين بيحكوا تتابع أحداث القصة. أوكي. فلما بعبر عن قصة أو حاجة حصلت في الماضي كذا حاجة، بحكيهم كقصة حصلت بحكي بالماضي البسيط. الاستخدام رقم 3 عندي بيقول لي لما بحب أعبر عن عادات في الماضي. العادة عموما في المضارع بستعمل معاها المضارع البسيط، وبتكلم عن حاجة أنا متعود أعملها أو هو متعود يعملها. لما بعبر عن عادة في الماضي يعني حاجة كنت متعود أعملها، كان متعود يعملها، ساعتها بعبر عنها بالماضي البسيط. طيب اديني مثال كده عن عادة في الماضي. ممكن أقول when I was a kid مثلا. لما كنت طفل I played football every day. لما كنت طفل لعبت كورة كل يوم. هنا بتكلم عن عادة في الماضي أهي every day. وهنا لما قلت عادة في الماضي استعملت ماضي بسيط، ما استعملتش أي زمن ماضي تاني. يبقى إيه اللي خلاني أقول إنها عادة في الماضي؟ إن أنا كان تكرارها every day، بس إمتى؟ وأنا صغير. تمام؟ إذا لما بحب أعبر عن عادة في الماضي بعبر عنها بالماضي البسيط. في تعبير تاني ممكن يخليني أعبر عن العادة في الماضي اسمه used to، والمصدر هناخده بالتفصيل بعد 5 دقايق، بس هقول مثال عليه دلوقتي علشان هو نفس المعنى تقريبا بالظبط. يعني مثلا I used to play football every day. وده بالظبط نفس معنى المثال اللي فوق منه، ان انا اعتدت على لعب الكوره كل يوم ودلوقتي بطلت. صح بالظبط زي هو بيقول لي لما كنت طفل، مش دلوقتي خالص يعني. تمام. طيب نشوف اخر استخدام اللي هو بيعبر عن حاجات ما حصلتش، أحداث لم تحدث
تمام، ما حصلتش، او مستبعد حدوثها، يعني احتماليه حدوثها صعبه. تمام، هنفهم مع بعض ونشوف في المثال. هقول مثلا I wish the Egyptian team ايه مثلا played well. هل هو لاعب كويس؟ لا. لو كان لاعب كويس ما كنتش اقول يا ريته يا ريته لاعب كويس، انا اتمنى انه يكون لاعب كويس. تمام، هنا انا بعبر عن حاجه ما حصلتش او مستبعد حدوثها، يعني بغض النظر عن الايروني اللي في الموضوع، المهم ان هو مستبعد حدوثه انه يلعب كويس او ما حصلش انه لعب كويس، فانا بتمنى. يبقى I wish the Egyptian team played well. played ايه دي ماضي بسيط. طيب مثال كمان، هقول مثلا I'd rather she didn't call. ايه ده؟ معنى الجملة دي بيقول يا ريتها ما اتصلت. I'd rather she didn't call. لما اتصلت ضايقتني، يبقى يا ريتها ما اتصلت، أو أنا كنت أفضل إنها ما تتصلش. تمام. آخر تعبير بيعبر عن نفس الحاجة اسمه it's time، وده تعبير لطيف علشان خاطر يعني في فكرة. it's time معناه كان زمانه حصل كذا أو كان زمانه عمل كذا، يعني it's time he arrived. معنى الجملة دي إن ده كان زمانه دلوقتي وصل، بس هو هل وصل؟ لأ، ده ما حصلش. يبقى it's time he arrived معناها كان زمانه وصل. ما دام أنا ترجمت، ودايما وأنا بقول معناها ممكن ببساطة أقول أول ما تشوف it's time هتاخد ماضي بسيط، it's time بتاخد ماضي بسيط، I'd rather بتاخد ماضي بسيط منفي. فاهمين الفكرة؟ أو ماضي بسيط وخلاص. دي اللي هو بيحفظ قواعد، وده اللي بيفهمك المعنى. بيقول لك it's time he arrived، كان زمانه جه. يبقى هل هو جه؟ انا ما قلتش كان زمانه، كنت قلت هو جه. لكن كان زمانه جه معناها ما حصلش. وبعد كده اتس تايم يعني دلوقتي الساعه دي كان زمانه جه، بعبر عنها بالماضي البسيط. وصلت؟ الحاجة اللي بعد كده في الزمن بتاعنا ده هي النفي. لما أحب أنفي الماضي البسيط، عندي أولا أنا didn't. didn't دي اللي هي بأنفي بيها أي فعل عندي، زي مثلا arrive didn't arrive، زي مثلا play didn't play. اوكي، وعندي احط نقط بعد was او were لو هي اصلا من الفعل الاساسي بتاعي. يعني ايه؟ من شويه عدت جمله نشوفها مع بعض. لما قلت there was a cat، يبقى there was not a cat. هل هنا was مساعد؟ لا، هنا فعل اساسي. وهنا لما بقت فعل اساسي ممكن انفيها ببساطه ان انا احط not، ما احطش didn't was ولا احط didn't be. لا، مفيش داعي لكل ده، بحط not بعد was او were. طبعا واخر حاجه ممكن نستعمل كلمه never علشان تعبر لنا برضو عن النفي. يبقى ده نفي الماضي البسيط، سهل جدا ومفيهوش حاجه. ممكن ناخد مثال، حاجه زي الامثله اللي كانت فوق. ممكن نقول المثال الاولاني اللي احنا بدانا بيه كان he watched TV، يبقى ممكن نقول he didn't watch TV last night. تمام، هو ما شافش التلفزيون امبارح. he didn't watch. اوكي، طيب مثلا هو كان مبسوط امبارح من الفرجة على التلفزيون. طيب لا، هو ما كانش مبسوط، يبقى he wasn't happy. ما كانش مبسوط، wasn't happy yesterday. زي ما انا دايما بقول، ما نحفظش حاجه بالظبط زيها ان الكلمات الداله دي حاجه بتتحط علشان تقول لك ان الكلمات دي بتستخدم كتير مع الزمن ده. ما بتقولكش اول ما تشوف الكلمات دي تختار الزمن ده زي ما سوري يعني وانت مغمض عينك وما بتفكرش، ده غلط. عشان كده تلاقيني في اي فيديو عندي ما بقولش الكلمات الداله على الزمن. احفظ يا ابني 1 2 3 4، هتلاقيني كاتبهم في الPDF، بس ده بمعنى ان هم بيتكرروا مع الزمن ده. طب انا احدد الزمن ازاي لو انا مش هحفظ له كلمات داله؟ هتحاول تفهم، هنتعبك يعني، وتحاول تفهم الاستخدام. هل الاستخدام اللي ماشي ده من الاستخدامات اللي احنا قلنا عليها ولا لا؟ اوكي. طيب الكلمات الداله بقى، عندك yesterday، عندك last فتره زمنيه، عندك in the past how long ago مثلا، عندك the other day once upon a time in ancient time. حاجات كتير قوي بتعبر عن ايه؟ كلها عن وقت محدد في الماضي. هو دي كل سرها، يعني دي كلها تبع الاستخدام الاول. طيب اخر حاجه بندرسها في الزمن عموما هو الباسيف فورم او المبني للمجهول من الزمن بتاعنا. طيب الباسيف فورم من اسمه ايه ده، من الباست سيمبل، بيتكون من اولا المفعول. زي ما احنا عارفين اي باسيف فورم بيتكون من مفعول. بعد المفعول بنحط verb to be في الزمن بتاعنا اللي هو ماضي، يبقى was aware، صح؟ وبعدها بنحط ايه؟ بعدها بنحط التصريف الثالث. ده مبني للمجهول، بسيط جدا، ما فيش اي مشكله. تبدا بالمفعول به، verb to be في الزمن، والpast participle. طيب ناخد مثال.
قلنا المثال بتاعنا الاولاني ان هو اتفرج على التلفزيون امبارح، فهي watched TV. فلو عايزين نحولها للمجهول هنبدا ب TV was watched yesterday. ايه الكلام ده؟ التلفزيون اتشاف امبارح was والتصريف الثالث، ونكمل yesterday بتاعتنا دي اللي هي اصلا الماركر بتاعنا yesterday. وعايز تضيف الفاعل تقول by وبعدين him مش he، by him. اوكي، ده لو عايز تضيف الفاعل. ده ببساطة تركيبة المبني للمجهول. فاضل عندنا في الزمن ملحوظتين صغيرين. أول ملحوظة بيقول لك استخدام كلمة فور. كلمة فور متعارف عليها أكتر جدا في الاستخدام مع زمن المضارع التام. تمام، ولو مش فاكرها هتاخدها في يونت 2. الفكرة بقى اللي بيقول لك فور ممكن تستعمل مع الماضي البسيط، ودي بتأكد كلامي اللي أنا بقوله إنك ما تحفظش كلمات دالة. طيب تستعمل ليه مع الماضي البسيط؟ هي معناها المدة، وبتبقى مناسبة أكتر مع الماضي المضارع البسيط، المضارع سوري التام. عندك حق، بس مش إحنا قلنا بتعبر عن حاجة عادة في الماضي، أو حاجة اعتدنا نعملها في الماضي استمرت فترة شوية في الماضي. طب ما هذا كله ينفع فيه فور بالظبط كده. يعني لو قلت مثال مثلا he worked here for here sorry 10 years. معنى ايه الكلام ده؟ هو اشتغل هنا لمدة 10 سنين. آه، في ايه مشكلة في كده؟ هو اعتاد ان يعمل هنا لمدة 10 سنين. هنا فور صح جدا، وهنا الزمن بتاعي ماضي بسيط صح جدا. تمام، هو اعتاد يشتغل هنا بس دلوقتي مش شغال. لو عملتها مضارع تام لعلمك يعني هتغير معناها، هتبقى معناها ان هو لسه شغال هنا حتى الان منذ 10 سنين. فهمت الفرق؟ هنا في الماضي البسيط احداث خلصت، استمرت فترة وخلصت. الملحوظة اللي بعدها برضو استخدام كلمات زي always usually sometimes never. حاجات دي، هل الكلمات دي شفتوها قبل كده؟ اه شفناها قبل كده. فين شفناها؟ في المضارع، واكتر استعمالاتها في المضارع. حد يعرف ليه استعمالاتها اكتر في المضارع؟ لانها ببساطه بتعبر عن العاده. طيب مش احنا من شويه قلنا استعمالاته الحلو ده عاده بس في الماضي؟ طب ما ينفعش يعني في العاده بتاعت الماضي نستعملهم؟ قال لي ينفع عادي. يبقى مثلا ممكن اقول مثال I always worked مثلا from 9 to 5 مثلا. معنى كده ايه؟ ان انا اعتدت دايما اشتغل من 9 ل 5، صح؟ يبقى استعملت always بتاعت المضارع في الماضي البسيط عشان انا بعبر عن عاده. ندخل بعد كده على تعبير used to اللي انا قلت من شويه عليه، وقلت هنيجي له بالتفصيل. used to دي كذا تركيبه، وكل تركيبه بتغير معناه، يعني بيتغير المعنى بتاعه. لو نبدا بالتركيبه الاولى ان هنحط الفاعل هنا، وهنحط بعد used to المصدر. تمام، دي التركيبة الأساسية والأكثر انتشارا ل used to. نركز كده في معناها. فاعل used to والمصدر دي معناها اعتاد أن، بس كده ببساطة. يعني دي بالظبط كأني بستعمل الماضي البسيط لوحده. اوكي، اعتاد أن يفعل كذا كذا كذا. طب اديني مثال عليها علشان ندخل على اللي بعدها. المثال مثلا نقول مثلا he used to smoke. هو اعتاد أن يدخن. هنا الكلمة دي معناها إن هو دلوقتي مش بيدخن، بس كده من مجرد ما كتبت كده he used to smoke معناها إن هو دلوقتي مش بيدخن. طيب في بعض التعبيرات التانية من قبل ما ننقل من موضوع اعتاد أن معناها نفس المعنى بالظبط، إن هو اعتاد يعمل كده ودلوقتي لأ. زي إيه؟ زي مثلا لو نفس الجملة دي he used to smoke هقول مثلا he no longer smokes. ايه ده؟ ايه اللي حصل؟ لما حطيت كلمة no longer يعني لم يعد، فبقول هو لم يعد يدخن. تمام، حتى انا بقول بالعربي قلت ايه؟ يدخن مضارع، لم يعد يدخن. اذا انا بعد no longer بحط الفعل بتاعي مضارع، وعشان هو فاعل مفرد حطيت اس. يبقى he no longer smokes زي he used to ايه؟ smoke. نفس المعنى بالظبط من غير ما نحفظ، صح؟ طيب مثلا هقول he doesn't smoke anymore. ايه ده؟ anymore دي معناها بعد، يعني معناها ان هو لم يعد يدخن حاليا خالص. يعني انا مش قادر اجيب المعنى بتاع anymore بالعربي الفصحى. الفكره ان هو بطل يدخن خلاص، ده كان زمان بطلنا، مفيش تدخين anymore، مفيش تدخين تاني خلاص. he doesn't smoke anymore. طب ليه قلت doesn't؟ ليه قلتها في المضارع؟ انت بتلخبطنا ليه؟
doesn't smoke حاليا ما بيدخنش. مش انا قلت فوق بالظبط كده he used to smoke، يبقى حاليا ما بيدخنش، هو ده اللي انا قلته تحت، هو حاليا ما بيدخنش anymore خلاص تمام. يبقى ده برضه تعبير بيساوي used to. طيب تعبير تاني it was his habit to smoke. ها يلا هنترجمها بس وهنفهم. كان من عادته التدخين، او كانت عادته التدخين. ها هل ده معناه انه بيدخن حاليا؟ لا، عشان ما اكررش كلامي كتير. طيب شبهها برضو لو قلت he was in the habit of. بالظبط it was his habit، دي it خدوا بالكم مش he، دي it شبه هي شويه صلحها. it was his habit to smoke و he was in the habit of نفس المعنى. الفكرة بس هنا to المصدر وهنا of بيجي بعدها noun، يبقى he was in the habit of smoking. كانت عادته التدخين، الاسم بتاعها التدخين smoking مش يدخن. to smoke اللي فوق اللي هي to والمصدر. دول كل التعبيرات اللي معناهم اعتاد ان، ومعناها ان هو حاليا ما بيعملش كده. حلو قوي ما دام انا قلت كده. هل في تعبير بيقول ان هو حاليا لسه بيعمل كده؟ قال لي اه. التعبير بيقول تحط السبجكت بتاعك اللي هو الفاعل بتاعك الاول، تحط verb to be. verb to be في المضارع am او is او are ده مضارع، او get verb to be او verb to get في المضارع، وبعدها تحط used to بتاعتنا اللي احنا بنتكلم عنها هاي عادي، بس بعدها ing مش او noun مش مصدر. تمام، وهنا الفكره كلها في الحته دي. طيب واحده واحده كده وقول لنا الفرق ايه. انا قلت ايه؟ هو اعتاد على التدخين ولكن بطل. طب لو قلت ان هو خد عادة التدخين دي مؤخرا ولسه مستمر عليها، هقول he is used to smoking. طيب ايه اللي خلى استخدامي لجملتي بالشكل ده حاليا بيحصل واستخدامي بالشكل الاولاني بطل يحصل؟ ببساطه verb to be في المضارع او حالك بايه؟ او حالك ان هو حاليا بيعمل كذا، صح؟ من غير ما نحفظ برضه. انا حطيت الverb to be واصريت انه يبقى في المضارع مش في الماضي. ليه؟ لان انا بتكلم على حاجه بتحصل حاليا، او بمعنى اصح عاده في الحاضر. معنى كلمة used to إن هو اتعود على الحاجة ولسه مستمر فيها. تمام. طب ليه حطيت smoking ing مش to smoke؟ لأن هنا هو اعتاد على التدخين، هناك فوق كان اسمها اعتاد أن يدخن، صح؟ طيب بما إني قلت في العربي اعتاد على التدخين فأنا اضطريت أكتب التدخين اللي هي smoking. تمام كده العادة اللي في الحاضر. طيب ناخد آخر حاجة بس علشان الناس اللي هتعدي عليها ما تستغربش. كلمة used to use يعني إيه يا جماعة؟ مش use يعني يستعمل. ولو قلت إن حاجة بتستخدم فيه بقول used to أو used for كذا. بس الفكرة إن أنا دلوقتي قلت إيه؟ حاجة بتستخدم فيه، يعني أنا وأنا بنطق نطقت مبني للمجهول، إذا الكلمة بتاعتي والتركيبة بتاعتي ناقصها المبني للمجهول اللي هو verb to be، صح كده؟ عشان أبني أي حاجة للمجهول عادي verb to be صح؟ ها تصريف تالت للفعل، بس كده ده ببساطة. فهنا اتحول، ده مش تعبير من معنى العادة خالص، لا ده التعبير اللي هو المبني للمجهول من إن أنا ان انا محتاج الحاجه استخدمها في كذا كذا كذا، بس كده. يعني لو قلت مثال the pen is used to. الفرق بين to for ان to بتاخد مصدر is used to write مثلا an article مثلا، و for is used for بتاخد noun is used for writing an article يعني مقال يا جماعه. طيب يبقى كل الاختلاف هنا تو بعدها مصدر الفعل وفور بعدها اي ان جي، والمعنى الجمله بتاعتي هي ان هو يستخدم فيه وبيبقى صيغه مبني للمجهول. كده انا خلصت الماضي البسيط، اعتقد بسيط ما فيهوش مشكله.